اهلا وسهلا، تحياتي لكم الناس العزاز حبابي الغاليين داخل وخارج ارض الوطن. شاركت معكم هذه الخريجه الصغيرة الزوينه، غادي نشارك معكم واحد الجو زوين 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 ديال هذا الخير ديال سيدي ربي، الله يعطيه لنا يا ربي على قد النفع. نتمنى تكونوا تستمتعوا مع هذا الفيديو. شكرا لكم على تعليقاتكم وعلى احترامكم لقناتي. الحمد لله ما عمرني شفت فيها شي حاجة خايبة. خليكم معايا، انا كنتمشى، ما تشولوش كيفاش كنتمشى، عرفتي تنخاف لا نطيح، واصلا الثلج كيعيي، عرفتي مشيه فيه كتعيي. دابا ديك البلاصة اللي ما فيهاش الثلج فيها الماء بزاف، وكنصدم غير في الجناب اللي فيها الثلج ما كيزلقش، الا صدمنا فوق الثلج ما تيزلقش، حيت هنايا الشانطي يعني ماشي بحال دوك الجناب اللي كيكون فيهم الفايونس هو اللي كيزلق. اليوم الثلج مزيان، بحال دابا الا صحات القضية غدا وغادي تكون السمرة تما، غادي يكون صعيب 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 بزاف. دابا راني وصلت البنات لهاد البلاصة هادي، غادي نتصور فيها، غنشارك معكم شي لقطات خفيفين، فيديو صغير. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ونتمنى تدعموه وتفرجوا فيه وتبارطاجيوه باش تحركوا شي شوية الفيديوهات ديالي. الصراحة راه هبطات ليا المشاهدة بزاف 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 بزاف، راه ديما كنشكيو عليكم البنات الخوت والخواتات داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن. نتمنى هذا المنظر، شوف كي كنتمشى دايرة كنحشي بالطا دابا عاد تنضحك على راسي. راه حيدت البنات الصوت ديال الطريق، حيت الصراحة كان شوية صداع وكان شوية تخسر الهضرة مع الدراري، وصافي بدلت الهضرة وبقيت دابا عاد كندير المونتاج، عاد كنتفرج في راسي كي دايرة، تيعييت الثلج تيعيي، تنتمشى صافي تنقول هنا غادي نطيح هنا غادي نطيح. ايوا نتمنى هذا الفيديو mini vlog ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا لكم المتتبعين الغاليين. نتلاقاو فيديو جديد و vlog يكون جديد وزوين، ونتمنى نكون خفيفة على قلبكم يا ربي العالمين. الله يخليكم والله يحفظكم، ونتمنى تكونوا استمتعتوا. الا وصلتي حتى لهنا اختي ولا خويا ولا امي ولا حبيبتي الغالية، ديري داك j'aime واشتراك، وما فيها باس الا حطيتي لي شي تعليق ويكون زوين بحال قلبك. شكرا ليك ولا يخطيك، في رعاية الله.